السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم وكل متابعين قناة مسلم في كل مكان. أنا محمد سليم وأنت بتتفرج على برنامج لاب تيوب. من فضلك اشترك في القناة ودوس على زر الجرس علشان يوصلك إشعار بأي فيديو جديد ينزل. وما تنساش تدعمنا بلايك وشير للفيديو عندك علشان يوصل لأكبر عدد ممكن من المتابعين. يلا بينا. وقاعدين ومكملين مع بعض بنحكي في قصة الغدة الدرقية وهرموناتها. قلنا الحلقة اللي فاتت ان الغدة الدرقية بتفرز هرمونات زي التي 4 والتي 3 والار تي 3 والكالسيتونين. زود ليهم كمان بروتين بتنتجه اسمه ثايروجلوبيولين، بيتم انتاجه في الفوليكلز بتاعتها. تمام. كل جزيء ثايروجلوبيولين فيه 123 جزيء تيروسين. التيروسين ده حمض امين. علشان اعمل هرمونات الغده الدرقيه اللي هي من النوع الايودينيتد هرمونز اللي فيها يود، محتاج حاجتين. محتاج حمض امين اللي هو التيروسين، وده بجيبه من الثايروجلوبيولين. الحمد لله عندنا 123 جزيء تيروسين في الثايروجلوبيولين الواحد. تمام. ومحتاج كمان 4 ذرات ايودين. اليود ده طبعا انا هجيبه من الدم. ده باختصار. تعالى ناخد بالتفصيل شويه ازاي الموضوع اتكون. الغده دلوقتي معاها ثايروجلوبيولين، هتاخد منه التيروسين بتاعها. اما الايودين انا هجيبه من الدم. الغده هتجيب الايودين من الدم. طيب هو الدم فيه ايودين؟ لا طبعا في ايودين بس بصوره مختلفه شويه. ايودين متأين، ايونايزد ايودين اللي هو الايونايزد ايودايد. احفظ دي كويس. الغده الدرقيه بتعشق حاجه اسمها ايودين. اي ايودايد معدي في الدم بالصدفه هتجيبه غصب عنه. ده لدرجه ان الغده الدرقيه موقفه بينها وبين الدم مضخات كده تدخلها اليود من الدم ليها، مسمينها ايودايد بامب. بتشتغل بآلية اسمها ايودايد ترابينج ميكانيزم، يعني آلية اصطياد الايودايد من الدم ليها. تمام. عايزين نوصل لمرحله ان الايودايد جوه الفوليكلز بتاعه الغده الدرقيه اكتر 25 مره من الايودايد اللي موجود في الدم. اذا الايودايد بامب دي، مضخه الايودايد دي عماله تاخد وتنقل وتحول الايودايد من الدم للغده الدرقيه، من الدم للغده الدرقيه. اذا الايودايد بامب لو هي شغاله على طول هتدخل ايودايد جوه كتير، هتصنع هرمونات كتير، فالغده تنتج هرمونات كتير. وهو ده اللي بيحصل فعلا. انا عايز اقول لك حته حلوه هنا بخصوص الايودايد بامب. مين اللي بيقول لها قومي يا بت اشتغل يا بت، دخلي لنا ايودايد على قد ما تقدري علشان ننتج هرمونات؟ ومين اللي بيقول لها هدي نفسك شويه بس كده، عايزين نقلل انتاجنا من الهرمونات؟ طيب مين البطل بقى اللي بيعفرت الايودايد بامب، اللي بيخليها تشتغل بقى وبيحسها ان هي تشتغل؟ انه البطل ثايرويد ستيموليتنج هرمون TSH، ومن اسمه الهرمون المحفز للغده الدرقيه. بيخلي الايودايد بامب تشتغل اكتر، فتدخل ايودايد من بره تدخله جوه، ويبدا الايودايد يدخل يشتغل وينتج هرمونات ايودينيتد زي التي 3 والتي 4 والار تي 3. طيب بقى مين اللي عكس التي اس اتش اللي بيقلل عمل الايودايد بامب؟ بص ركز معايا في دي. مش البامب دي، المضخه دي، اول ما بتشوف في الدم ايودايد بتسحبه على طول، بتصطاده على طول. طيب ايه رايك لو حطينا ماده احاديه التكافؤ شبه الايودايد؟ هتسحبه كانه ايودايد، هتسحبه، بس للاسف مش هتعرف تعمل بيه حاجه لانه هو مش ايودايد، اللي هو شغل اللي هو الكومبيتيتيف انهبيشن. تمام. ولكن مش هقدر اصنع منه هرمونات لان هو مش ايودايد. طيب المواد دي زي ايه؟ زي البوتاسيوم بيركلوريت وزي الثايوسيانات. فاهمك ده انت عبقري. انت بتقول لي لو انا عايز ادي دواء ما يخليش الغده الدرقيه تفرز هرموناتها، ادي احد المواد دي. وبالفعل دي احد ادويه اللي بنستخدمها علشان الغده ما تفرزش هرموناتها. معلومه بقى على جنب كده عايز اقولها لك، ان الغده الدرقيه مش الغده الوحيده اللي بتاخد ايودايد. في غدد تانية بتاخد ايودايد. زي ايه؟ زي الساليفري جلاندز، الغدد اللعابيه، البريست، الثدي، المامري جلاندز، وزي الجاستريك جلاندز، وزي البلاسينتا. كل دولت فيهم ايودايد بامب، عندهم ايودايد بامب. ولكن التي اس اتش ملوش تأثير عليهم،
فقط التي اس اتش ليه تاثير على الايودايد بامب بتاعه الغده الدرقيه الثيرويد جلاند. نرجع للقصه بتاعتنا تاني. دلوقتي الغده الدرقيه خدت الايودين المتأين اللي هو الايونايزد ايودايد، تمام، اللي هو يصلح لعمل الهرمونات، هتاخده وتحوله الى اليمنتال ايودايد. العمليه دي اسمها اوكسيديشن، هحول الايونايزد ايودايد الى اليمنتال ايوداين، تمام. الاكسيديشن دي بفعل انزيم اسمه ثيرويد بيروكسيديز. ثيرويد بيروكسيديز الانزيم ده موجود في الكولويد، تمام، اللي كنا قلناها الحلقه اللي فاتت في الهيستولوجي. نلخص الحته دي تاني. الثيرويد بيروكسيديز بيحول الايونايزد ايودايد الى اليمنتال ايوداين. كل ده جوه الغده الدرقيه. ايه سكتي ليه؟ بتفكر في اللي انا بفكر فيه؟ عايز تمنع تكوين وتحويل الايونايزد ايودايد الى اليمنتال ايوداين عن طريق ان انت تبوظ الثيرويد بيروكسيديز. عايز توقف شغله؟ برافو عليك، كده هتوقف شغله وهتوقف انتاج الهرمونات جوه. برافو عليك. وفعلا عندي 3 مواد مشهورين جدا بيعملوا الاكشن ده، زي البروبايل ثايويوراسيل والكاربي مازول والميثي مازول. دولت اشهر 3 ادويه بيهدوا الغده شويه. الناس اللي عندها فرط نشاط للغده والغده بتفرز هرمونات كتيره، اختلال يعني، بدلها الادويه دي فيبدا تهدي من انتاجها. وعلى فكره خد المعلومه دي، انا دلوقتي قلت لك حاجتين بيهدوا انتاج الغده، دوايين. المجموعه الاولى اللي هي الايودايد بامب انهبيتورز زي البوتاسيوم بيركلوريت والثيوسيانيت، والمجموعه الثانيه اللي هي بتلعب على الثيرويد بيروكسيديز زي البروبايل ثايويوراسيل والكاربيمازول والميثيمازول. خد المعلومه بقى الدوائيه دي بقى، العيله دي اشهر واقوى واكثر استخداما من العيله دي. بس كده يا سيدي، دي حلقه النهارده خلصتها. انزل بص على المصادر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.